الكمبيوتر نت بقى. ثواني ثواني. انت راسك على يا عم استنى يا اخوانا، دي مصرة لازم، اصل كده كده انا مش هسيبك عشان تبقى عارفة. انا يا جماعة كسبت والعقاب لازم ايه ياخد اتوصل. اتلم ايه اتلم؟ يلا. وكمان انت بتتكلمي واحد واحد واحد. طب بس ما انت سمعتوا حاجة؟ لازم تسمعوا كويس عشان لازم يسمعوا. هو عايز تسمعوا يعني انتوا انت مصر. يا جماعة تستخبى وبتاع مش تضرب يا جماعة، ما بحبش الضرب. هقول لك على حاجة تانية، هات ودنك. هقول لك على حاجة، هقول لك على حاجة، ثواني ثواني معلش، هقول لك على حاجة، هقول لك على حاجة. مش حد يضربني. لا لا مش هضربك، مش هضربك، هقول لك على حاجة تعالى.